صور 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 سالفة واحد يقول له صورنا صورنا قام طيح الجاردين. هذني هسه شرده اللي غاد. وين استاذ؟ هيك لي غاد يجوز. روح استاذ، اسحب شوي ايدك، اسحب بعد ايدك. هاي زينة. ولا شوي. هاي وين جوا رجلينا هاي. هذا على مكان العلف. ارجع. شو صارت؟ مو هذني راح ينهزمن؟ لا وين هزمن؟ اسحب عليك اسحب عليك اسحب عليك. عليك عليك. ادري. اسحبي مع ولد حشرنا. لا وحده. ها لها ما اشردن. يلا لا هو وين ما في دقيقة. عمي انا بدون علف. يلا. بس اثنين. خمسة. هاي هاي مي. انت في ايدك والله. رجنا بدقيقة. ماك هنا ابو كاظم. تحتك ماك هنا تمشي. يلا بقي لك الشرد ايه؟ لا تعال تبطي. هي كافيات. ابو جعفر. كيف تريد؟ اذا ما صرت ويا صايرة. خذ ابو جعفر. ابو عبد الله. خليه يجي ابو عبد الله. وزن ذني لهم 4. لا سلاح اوزنها. كاظم هاي بيش الكيلو؟ هذا كيلو ب4 ابو. بارك الله بيك. ابو احمد. والله طعمه كلش طيب. اي مو هذا شنو هو؟ اي مية دوار وما مو يظل راكد ياخذ. صحيح مو راكد. اي ياخذ خياس هذا. صحيح صحيح. اي كلش طعمه طيب هذا. اطعم ذنيش البحيرات الثابتات الله. صحيح صحيح. هذا هيك. ابو ليث صدتوا؟ ايه ايه استاذ راح تنشرنا رحمه لوالديك واحنا لا لا ما طلعتكم لا. ايه الاستاذ 5 كيلو هذا ذني. هذا هو تبلغ. شو حل يدك ابو ليث. بس اللي تعبان يعني. عيون استاذ شو وقت توزعون كتب؟ لو نشتري له من هذا الاسبوع؟ لا لا هو بيا صف. الاول بعد. الاول بعد. هاي 5 كيلوات استاذ. 5 عيوني؟ اي استاذ. هذا هو عمري. طيب علاك. هذا هو حط. حط العلاقة ما اريد عمود طينه. كان ابو يحسن طينه يا ابو يحسن. طينه.